الأزلي الأبدي الديمومي الكائن قبل الزمان والمكان الباقي الخلاق الصمدي السرمدي إلى أبد الآباد كل أن لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. الله أكبر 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 ما توجهت قلوب الحجاج إلى بيت الله الحرام. وبعد، فيا أيها المسلمون، قد جاءكم يوم العيد الكبير المبارك، يوم الخير والفرح والعفو والاتحاد والتحابب والصلة والوئام، يوم التهنئة والتضحية والتجمل والتجمع العظيم والتكبير الكثير. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ومن حكم الأضحية التقرب بها إلى الله. ثانيا، إحياء سنة خليل الله إبراهيم عليه السلام، حيث عليه الصلاة والسلام حيث أوحى الله إليه أن يذبح ابنه إسماعيل، فقال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. إن أعياد ثالثا، التوسعة على الأهل وإظهار التعاون والإحسان إلى الفقراء. رابعا، شكر الله على ما سخر لنا من بهيمة الأنعام. إن أعياد الإسلام أعياد عبادة وذكر وشكر ودعاء وتزاور وصلة وإحسان إلى الفقراء وإظهار لعزة الإسلام وقوته. وقد على صوت التكبير الله أكبر في كل الجهات، وتجمع الآلاف لصلاة العيد في كل بلد. وليست مصادر الأعياد الإسلامية مصادر وثنية، ولا أعياد تناول للخمور، ولا اختلاط بين الذكور والإناث في ساحات الغناء والتبرج، مع الرقص التماسكي التمايلي بين الجنسين المسمى باللغة الفرنسية دانس، ولا أعياد تفجير المتفجرات النارية إلى آخره. الحمد لله. أمبي على كدوم باكونو سالي دون سلاميا سالي different جمان بي أني سالي توجه سلاميا سالي بي على كو درندي أبيك على دي كما كعلى ولي نمان لون كعلى سبو دما درندي كي فين على تناي أكلنت سلاميا سالي كونو إسكا سالي سي سردنا كونو يبي مين سما سلاميا ساليما. فيا أيها المسلمون اسلموا، قد جاءكم أنانسا يوم العيد الكبير سليب بالبا المبارك من بركة يوم الخير هير دوننا والفرح النيسو ديا من يراكم نبواتي بهذه كدمة يتشسري بي يكدمة يكيني سا يكايل دوني بيوكي لا يراكم مبين تتمسر نيمانيا سيماهم في وجوههم والعفو كيا فنيوم ما كلو كان كبامبي بيو نما كسكا كلي بامبي بابان دونجما على كدومبا نانا نسوديا دونانا والاتحاد كدنيا فرافرالي با نونكا بارتي انت تانيون كولا انت تانيون دنكولي انت تانيون فروسير انت تانيون سوكولا سبحان الله او بيبي على كلين دكو بس لا ابي محمد كلينكو ابي قران كلينكو ابي ناسي قران كلينا كسالي اتحاد كلينيا يتشسرو في غاني ما يكون كلين بالا خنا ماشي كلا مغو بي لا اله الا الله اسم با بكلا لله ابيبنيا لا اله الا الله كما والتحابب كنيون كدو على كما wasilati sinyitu amay mobe tapo ifaula ani imamaula ani balmauna ani korawla sida islamia sali wodeye walwi ami ani be يوم التهنئة كدوك نيوني على كسانشايا على كان كسلوشايا على كان كسلك هير سليه كسيجان دام بلا جل مكان كاني إماي ودون دي بي فين بيل مكان كني ماي بي منات مفهوم كنا يلا ماتون دي توني ماي كفوكتا سياسيما
والتضحية أنك لهيا وكنت على لهيا على كسكري دي ني كنيدي على ما وكبسك وكبو على بركة مليون دي على ما والتجمل أنك يرى مسركي جاني أيها بكلمة كمسر الحمد لله مسرين يرى كدي على بي ما شكرا نني درجي فرلني بكي وكي بس علاني والتجمع العظيم يونا جبل بلي دون دينية والتكبير الكثير كفو الله أكبر وبفور تكبير بكي كتشايا بي الله أكبر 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 إن أعياد الإسلام سلي إسلامية سلي أعياد عبادة بدو سلوديدو أماي بفلكنك فام بي ترى يرو بيبنا جماو كاتشا فام بي بيولم بي على الدنيا إيه من بيولم بي كجونين كان بيبو إيه dunia bebe kule mina wodi ala tiya wala birle mi ka joli min ka kawro to ajala ka sax ni ma fon kanti gal e ko de alaye iti hakli soro ikasigi ko fe kata sawlo dugulo dama sabama ikatlonga dawde ka nyina ma yakono katu jina ko jina subhanallah jina ko ben kana dugulo jina bene ke tesra sunye billahi la ilaha illa ko ben kana sisa ite limaniya e be sara munde ye ibika ko ala bulumuna kata to jina bolo itatnyana ala kan kisi adon nana domba nana yawmu dhikrin ka dhikru ke kachaya wa shukrin ka ala wala yuman lo odon den nana wa du'ain du'u chama nyonye ala ka hinana ala ka yafama wa tazawurin ka ta ziyara ke nyona ka tabo nyona odon nana wa ihsanul ila al fuqara ka nyuman ke fantawnya adon nana ka hina ka isu nyokon ka danyi ko wa idharin li izzati al islam quwwati wa quwwati dom islamiyya ka pisasi be yaradna bela ani islamiyya ka kirinya be yaradna bela ani ka islamiyya yere bunyani ala ya kai abedi be adonde biye sali donya domba ye bi maka mais ni yedna be fle iba soro li yon teke danfen chi ateke dine chi kono ibse ka ka yoro kili mais itara dugu wo dugu quartier o quartier iba soro ni yon na be fam be feni be bolembe ka ala kele be de wele ka fay Allahu akbar wala ala nyaye wala etan la ilaha illallah sagi ko fi ka tubi no ala mani halaki amay alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wa qad ala sawtu at-takbir fi kulli al-jihad الله أكبر بكن كفرنا فهم به وتجمع الآلاف لصلاة العيد في كل بلد دعوة مو باجري جري من يقول جير بك على كلم بين دبتو وليست مصادر الأعياد الإسلامية مصادر وثنية إسلامية الدين سلو سلسو تجوكوي نيكما بايد سلك سلسو أكتاك جوكوي وتسلامية أبدا أبي على كودي ولا أعياد تناول للخمور كتا دلومي ولا اختلاط بين الذكور والإناث مسوني جوكتا دانسي كي كان نرون أدومبا نونا وتسلامية كدومبا أبدا ولا أعياد التفجير المتفجرات النارية العالية الصوت عند منتصف الليل Islamia salite kata au be fe muntinyi po suve inertu makati po fambe fe faude sunno baude sunno la ilaha illallah Islamia dine toyi ka tasuma ti takama sere nyumanyire abada non anga hakli suro إن كل عيد من الأعياد الإسلامية يقع بعد شعيرة عظيمة Islamia sali kile okili nana ibasura dine ko batluma bado de kera ka Islamia tuala au mai anflaniye hiji obina bansi sandron ala ye kadu dama ko saliba kan ko ge sungaro be bayro min dron salinchini ala yo dama donc Islamia sali bebe ke ko belebele Islamia shaira belebele do ko fe katuala ani foite kelenye يجتمع الآلاف من أقطار مكة متمكة مغبى جولي دابور مليون جولي أنا من إنسان دولا أبتار مليون فلا أنكو ولا مليون سبعة أني فان فلا ولا نينا على إسلامو جلبيني برجوبا دويه فوق الكعبة سو كيفني مغبرته هيجا لفو مكة كودرون ala sonno ma me haramaden aw no bala haramaden anga sigan ko fe mun kuye puissance bawye o ku korosi ala ko bi afura bi be yame ko Allahu akbar ala de ka bon puissance werete ko ka bo alabo kasuma alama aya fo Allahu akbar ala de ka bo puissance be fe be yere ne na kanye puissance bawye ibi yere ne na fu be takaburu kono
ina na chumodi ina nokowa eni puissance ina nawa eni puissance betawa ni puissance bila ina ira boka toima na de rani yako no ni puissance bila ni seyana na agenke ni si puissance bila corona na sabet na fambe fe ira nyaya ya bora mi ofanye ke maseka bora na woni ma fe kana itaka lama tu puissance ye jontai al quwwatu lillah inna al quwwata lillah la ودياتو هجي كلا وبافو لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك وبمنون الكعبة سولا مساكلين بيي لك لمن يدام مساكلين بيي بيبقى لك لين بتو فليعبدوا رب هذا البيت أي دين الكعبة سوين تجي بتو نيم غمي يسأل الكعبة سولا نيم عن يكون الكعبة سو تجي بيد بتولا نيم كرسي بك كافري بس كالكعبة سو فرقان سند نيا بتو كرا كافري نيم يسأل توريبا عنيا على نيم يسأل الكعبة سو تجي دلا من يسأل الكعبة سولا فليعبدوا رب هذا البيت ما الكعبة سو تجي بتولا سان نيم يسأل الكعبة سو عنيا الكعبة سو تجي بتو min be wele ko al ilahul haqq ko tinya ala tinya be nan chogodi min ye beda wode ala tinya ye masa wode ala tinya ye al hayyul qayyum wode ala tinya ye million be min batu na fam be fe wode ala tinya fi kulli jihatil ma'mura dhakirin allah min ghairi tamayuzin bayna ghaniyyin wa faqirin bebe kanka ala batu al kaaba so labbi awa kursi mo bawni mo ni ude bonyo wona mine na politiki ani fanta me nyon da fe itu bo nyon na ala ko be kelende o kene kan ne de patronye baraka de nya o be nyon da fe aw fula be ka kala nya ko rodo ni nya faraje ni nya farafe nya o be nyon be kelende allah taala nya ko al kaaba sola bibina donc komi aywa salibade dum namba da chani dowi aba ho mo be degulu mun ke be min ka sa be wodi allah akbar aba fo allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah akbar bo fo chef la dro akona kenani allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu wodi kay men yake nani yake mo ganye fo izala bebe daga allah akbar ka ke ka chadro mais mi sunna yere chef la allahu akbar kele allahu akbar fla la ilaha illa allah ibo laka allahu akbar fla walillahi alhamdu ala kan belajilin kanda wa yustahabbu an nasrami fi an segintu an kata sirabere fe ofana o mustahabu do fe lende dum aywa ni bika lahiya kantige jija ka kantige ni sharia fo chugumina murudad ya kosobe ika kan ni logalo fe bi ka bete ka teriya jona akase ka lafiya kantige to iba fo bismillah allahu akbar nadri iba fo wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وأنا من المسلمين أفلا ببينيا أول المسلمين هو القرآن يقول ما يتسلموا فلايو يبقى أنا من المسلمين الناس لموا دوي لا تسلموا فلايو akanti gato iba fo bismillah allahu akbar allahumma yanti ala hada minka nimbora ede yoro kana an harama do maduna kono ya wa ilayka amina sin kata de ala dima sagami flen ni mi flen ye misimi flen ye amina kantige abora ede yoro kana de an harama do makam bunya naye an fana bena kantige kasin kata de allah taala may bo ngani diskuna kantige to wadi ba fo allahumma hada an fulan wa an ahli baiti ala nebna sagami kantige ni nyanyere kar ni nyanyere kak yire tayto mayre ne karsaka lahiya de ninye mba kante ka bon yerema ani nga demba ya be ka lahiya de ni mi be de allah taala ma e be se kan niyati asoko ibatla shurama saba fantaw ni yoro de ka gele e be se ka doge kadoyi e de ka demba ya aw se ka sabanandu mais ni ka demba ya be dum fana haramu toyi ala ka limaniya damma hakada al-baqara dogo ko misi ko mo se ka je misi la naam lutigi wolon la be se ka je misi kelen lutigi na ka dembaya o sigoro ma wolon la o be se ka je misi kelen na ni nyoma kelen na o madhabu chaman tarofe me malikiya la ko tebe alma malika madhab la o tebe me madhabu to la abebe madhabu to la abebe alhamdulillah rabbil alamin amba da cheni do yamba fo allahumma ansur ad-din wa ansur man nasara ad-din
واجعلنا من أنصار دينك المخلصين. آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وقوهم واجعل لهم خليفة ورد مكائد أعداء الدين في نحورهم. يا قوي يا قدير يا مقتدر يا خبير إياك نعبد وإياك نستعين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. الأسلام بسنية كان في مشارق الأرض ومغاربها تقول فهم بأقرنا تلبي ووحد صفهم. الله هنا سلام يكون كسفك كلني وكلمتهم سلامك جك كان كلم فوس سلامك كم كان فرافرا كان فرافرا أنك جمنا كاني جمنا جمانك سلامك كم فرافرا لندو ودي أتو على دمين به أنك سلامك كان كلم فو ونجيهم من فاك سك فوكس سلامه يندي فو مسلامه يرك كم كان وكرا بكفلاي وبكلا سباي على كلمة يا دم كما كانوا في عهد نبيهم محمد إن فوت ملكة تلتهم كما كان بيتم يكلم به. اللهم يا كريم يا منان تقبل من حجاج بيتك الحرام واجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا وجزاءهم موفورا. اللهم يا كافي يا سلام أطفي عن المسلمين وعن بلادهم كل نار أوقدها أعداء الإسلام. سلموا جوي تسمع في مرجان في الإسلام جمعنا كما على تسمى بالدفع للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لك صبر تايدا.